إذا للحديث عن الانتقادات التي وجهها المغرب لتقرير الخارجية الأمريكية حول وضعية حقوق الإنسان، يسعدني أن أستضيف المحلل السياسي الأستاذ عبد الرحيم منار سليمي. تحية طيبة لك أستاذ منار سليمي. أهلا أنس. إذا بداية أستاذ، ما تعليقكم على استدعاء السفير الأمريكي اليوم لوزارة يعني سياسيا لوزارة الخارجية، سياسيا ودبلوماسيا بين الرباط وواشنطن؟ أولا هذا أسلوب دبلوماسي يتبع في معروف القواعد الدبلوماسية الدولية. لماذا؟ لأن مضمون التقرير أو المعلومات التي جاءت في التقرير المسؤول الأول عنها وهو الرجل الأول في السفارة، أتحدث عن السفير. فمعروف بأن هذا النوع من التقارير المعلومات تقدم من طرف السفارة والقنصليات الأمريكية والمنظمات الغير حكومية. ومن المفترض، لماذا السفير؟ من المفترض أن كل المعلومات التي تعطى لوزارة الخارجية من المفترض أن يكون هناك تدقيق كافي فيها. إذن هناك خلل، هناك خطأ ارتكب من طرف السفارة الأمريكية، وكان استدعاؤه من أجل النقاش بالحجة. المغرب قدم على الأقل 3 حالات، كلها كانت حالات بمعنى زائفة جاءت في التقرير، حالات ليست صحيحة، وقدم الحجة وانتظر من السفير أن يقدم. ولكن يبدو بأن السفير ليس له ما يقدمه، على اعتبار أنه الآن صدر التقرير، والخطير في الأمر أن هذا التقرير يقدم إلى الكونغرس. ومن يعرف جيدا ما يجري داخل المؤسسات الأمريكية، إذا صار المغرب في هذا النهج بمعنى دحض كل ما جاء في التقرير، سيخلق مشكلة ما بين وزارة الخارجية وما بين الكونغرس، بغض النظر عن التوجه العام للسياسة الأمريكية الذي سنعود إليه، المرتبط بطريقة تقديم هذه التقارير والسياق الذي تقدم فيه. نعم، الرباط نبهت بدورها إلى طبيعة المصادر التي تستقيها الخارجية الأمريكية لبناء مثل هذه التقارير. ما تعليقكم؟ أولا، الطريقة المهنية في العمل بالتقارير لا تعتمد على حالات معزولة. نعم. مثلا ليس كل شخص يدعي مثلا بأنه اختطف يمكن أن نضعه في التقرير، وهذا هو واضح. بمعنى هذه الأمور تعتبر أخطاء كبيرة جدا. ليس هناك من يعتمد على شائعات أو روايات أو يعتمد على قول مثلا لشخص معين، لأن هنا تدخل الأمور الذاتية. وإنما مثلا لما تكون هناك استراتيجية لدولة معينة في اتجاه معين، يمكن أن نعتمد ونقول بأن هناك اختلالات. إذن المعايير الدولية المتبعة في إعداد التقارير ليست محترمة. أكثر من ذلك، تقدم بعض الحالات التي تسيء إلى صورة الدولة الموجهة، مثلا حالات معينة، حالات معزولة. هذا هو ما وقع في هذا التقرير. ثم أكثر من ذلك، بعض الأخطاء، من الخطأ المتعلق مثلا بإدراج اسم مثلا المدير العام للأمن الوطني الآن، ولم يكن هو موجود آنذاك في هذه المرحلة. أكثر من ذلك، الحالات التي تفندها عائلات بعض الأشخاص الذين ادعوا أو بعض الأشخاص الذين كانوا معهم في نفس الوقت. على الأقل 3 حالات، وإن كان بمعنى لمسنا في التوجه سنجد بأن كل الحالات هي خاطئة. نعم. التقرير صدر في شهر أبريل، ونلحظ الآن ردة الفعل في هذا الوقت. لماذا كل هذا الانتظار برأيكم؟ أوضح بأن كانت هناك إشارة من طرف رئيس الدولة الملك محمد السادس لما أشار بأن هناك مخاطر. الخطر الأول كان في مسودة المتعلقة بمجلس الأمن. نعم. وكان هناك نقاش كبير حولها. هذا هو الخطر الثاني. إذا لا يمكن أن نتحدث في نفس الوقت عن شيئين، بمعنى يجب أن يأخذ الوقت. مثلا المسألة الأولى أخذت وقتها، والآن المسألة الثانية، وهذا في مسألة التواصل واضحة. لا يمكن أن نطلق كل الأمور التي وقعت التي هي أخطاء أمريكية. إذا انتهت مسألة المسودة ولا زال حولها نقاش، مسودة اللي خرج قرار ديال مجلس الأمن. الآن المسألة الثانية، إذا هما كانوا في نفس التوقيت. لهذا إلا استعملنا التحليل بنظرية المؤامرة، رغم أن الأمريكيين لا يحبذون هذه النظرية، ولكن هي نظرية في علم السياسة، يبدو بأن الأمر يتعلق بمخطط بهذا الاتجاه، مخطط محاولة الإساءة لصورة المغرب والاشتغال على مشاريع مثلا يمكنها أن تحدث تحدث مشاكل داخل المغرب. منها مثلا في التقرير هناك إشارة إلى نقطة خطيرة جدا، وهي المتعلقة بالأمازيغية. فهم يتحدثون عن مسائل مغلوطة، يعتبرون المسألة بأنها إثنية، وهذا بمعنى أنهم يشتغلون بلغة من يفهمها جيدا استعملت في بعض الدول لعملية التشتيت، وهذا خطير جدا. يجب الانتباه إليه. دول هم يستعملون نفس الأسلوب. هنا الخطير في الأمر في هذا التقرير، نفس الأسلوب الذي يستعمل مع دول الشرق الأوسط بدأ يستعمل مع المغرب. هذا مع ملاحظة أنه هناك دائما في التقارير ديال الخارجية الأمريكية
تجاه لما يسمونه الامريكيون بالاعداء التقليديين الصين روسيا، ثم ما يسمى بالقوى التي هي جديده التي بدات تغير سياستها الخارجيه مثلا وتغير تحالفاتها، وهذا ما وقع بالنسبه للمغرب. في هذا الاطار استاذ منار سليمي، ما هي قراءتكم الاستراتيجيه لهذا التحول في الموقف الامريكي؟ اولا، الولايات المتحده الامريكيه تعتمد اليوم ما يسمى باستراتيجيه الفوضى في العالم. استراتيجيه معناها تجاوزت حتى نظريه الفوضى الخلاقه، انزلقت هذه الامور استراتيجيه الفوضى في العالم. اكثر من ذلك فهي تستعمل هذا الاسلوب لمحاوله، هي تشتغل مثلا على مساله الاثنيات، تشتغل على مساله الاقليات. اكثر من ذلك هناك داخل الاداره الامريكيه توجه فوضوي لا يؤمن بسياده الدول. اذا هنا اليوم المغرب مثلا كقوه اقليميه مؤثر، أتحدث عن تأثير جيوسياسي في منطقته، بدأ يغير تحالفاته، وهذا شيء عادي لأنه يعرف جيدا بأن النظام الدولي يتطور. هناك إحساس لدى الأمريكيين بأن المغرب يغير هذه التحالفات تجاه تكتل استراتيجي مع الخليج، تجاه نحو روسيا، تجاه الصين، تغيير الشركاء القدماء. إذا أخرجوا هذه الورقة، والمتوقع أن تخرج أوراق أخرى. الورقة الأولى بدأت بمسودة القرار الذي أصبح قرار لمجلس أمن، والورقة الثانية هي المتعلقة بحقوق الإنسان الذي رفعت الولايات المتحدة الأمريكية درجة الحرب الصورة على المغرب أكثر مقارنة مثلا مع دول أخرى. إذا هناك من يتساءل أستاذ منار سليمي عن يعني لماذا المغرب بدوره لا يكتب أو لا يصدر تقارير لحقوق الإنسان في المنطقة وباقي العالم؟ أولا خلينا نوضح هذه النقطة، بأنه الآن هذه الحالات التي تبين بأنها افتراءات كاذبة يجب أن توظف جيدا. لماذا؟ لأن وزارة الخارجية الأمريكية قدمت أخطاء إلى الكونغرس، هذا التقرير يقدم إلى الكونغرس، يجب الاشتغال على هذه المسألة، وجاءت في بلاغ وزارة الداخلية، بمعنى أنه يجب تقديمها إلى المؤسسات الوطنية، يجب أن نذهب. لماذا؟ لأن ستخلق نقاش داخل الرأي العام الأمريكي، هذه نقطة يجب أن توظف جيدا، بمعنى لكي لا تتكرر هذه المسألة. المسألة الثانية، دعني أتحدث بواقعية. ليس لدينا تقارير تقدم من طرف المؤسسات الرسمية، وهنا كنطرح سؤال: ماذا يفعل المجلس الوطني لحقوق الإنسان؟ من المفترض أن هذه الحالات مثلا أن يتوقع، أن يقرأ ما يجري، وكل الحالات التي قد تثير نقاشات أن يكون هذا الحس التوقعي الاستشعاري، وأن يقدم حولها أجوبة، وآنذاك نكون ما يسمى بحرب المواقع. إذا أنتم تنادون بدور فعال لمجلس الوطني لحقوق الإنسان، لأنه مطلوب الآن عبر إصدار تقارير. المجلس الوطني لحقوق هذه مؤسسة دستورية. نعم. المشكل انها كتلعب الدور مثلا من يطلع تقريرات موضوعاتيه وكانها جامعه، وهذا ماشي دور جامعه، هذا دور انها كل الحالات خارطه امام المغرب، كل الحالات لكي لا يترك هذه الفراغات. هنا هذا طرح اتحدث عن المجالس الجهويه وعن المجلس الوطني، وخاصه شكرا. المجلس الوطني، لانه لما تقدم لي مثلا نص يتعلق بالمحكمه الدستوريه او تنظم ندوه حول المحكمه الدستوريه، ما هي الفائده في الوقت الذي يجب متابعه حالات وتقديم اجوبه حتى لا يترك الفراغ من هذا النوع الذي تقوم به الخارجيه الامريكيه. شكرا جزيلا المحلل السياسي الأستاذ عبد الرحيم منار سليمي، شكرا على هذه التوضيحات.